بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نكملو توجو مع لا ديسونت دي شارج، هاد المرة مع ليفالياسيون دي شارج ديكسبلواتاسيون. قلنا ليفالياسيون دي شارج ديكسبلواتاسيون بي 06001. الحاجة اللي خصكم تعرفوها انه لي شارج ديكسبلواتاسيون عندهم علاقة مع ليكسبلواتاسيون كوم لانديك لوغ نو، عندهم علاقة مع ليكسبلواتاسيون ديال الباتيمون، يعني مع لا ديستيناسيون ديالو، مع الاستغلال ديالو، فاش غادي تستغل هذاك الباتيمون، واش غادي تستغل سي ان باتيمون بوغ هابيتاسيون، سي ان باتيمون سكولير، ان باتيمون هوسبيتاليي، اكسيتيرا. داكوغ. هنا غادي نشوفو ليفالياسيون دي شارج ولا لي فالور دي شارج اون فونكسيون دو لا ناتور دي لوكو، يعني اللوكال في حد ذاته كيفاش كيصلح، شنو هي ليكسبلواتاسيون ديالو. الا خدينا مثلا هنا ليبيرجمون اون شامبر، ça veut dire les chambres, les salles de jeu, et repos, des crèches par exemple. هادو كنخدموهم une charge ديال 1,5 كيلو نيوتن par متر كاري. بيان سور الحاجه اللي خصنا نعرفوها انه بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون لو بوا توجور سورفاسيك، يعني كناخدو ان بوا سورفاسيك، ماشي بحال لوكال اللي كنا شفنا من قبل بالنسبه لي ماتيريو اكسيتيرا كنخدمو بان بوا فوليميك. هنا سي ان بوا سورفاسيك، ça veut dire par mètre carré en kilonewton par mètre carré. Donc s'il s'agit d'hébergement collectif, les dortoirs مثلا ديال les internats etc. Donc عندنا كنخدمو 2,5 kilonewton par mètre carré. عندنا des salles de restaurant, café, cantine etc. 2,5 kilonewton par mètre carré. Des salles de réunion etc. Donc هنا عندكم les différents locaux selon la nature ديال l'exploitation ديالهم كتلقاو هنايا دونك لي شارج باش اللي غادي نعتبروهم في الكالكول ديال لي شارج ديكسبلواتاسيون. هنا عندكم d'autres cuisine des collectivités, salle de lecture, salle de danse etc. بطبيعة الحال هنا غادي نركزو على اللي مهمين بزاف. aussi يقدر هاد لي شارج ديكسبلوطاسيون نصنفوهم، دونك ils peuvent être classés selon la nature ou le type d'utilisation. D'accord, le type d'utilisation d'un bâtiment. Par exemple هنا pour les bâtiments à usage d'habitation اللي هي اللي كنركزو عليها بزاف. Donc pour les logements y compris combles aménageables etc. logement ça veut dire les habitations اللي كيهمونا حنا. Donc presque toujours غتلقاو بلي كنخدمو ب 1,5 كيلو نيوتن par mètre carré. هنا الاغلبيه ديال يعني لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي غادي تخدمو بهم غتكون هي 1,5 كيلو نيوتن par mètre carré. الا كان عندكم بالكون كنخدموه بكثر. D'accord, donc 3,5 kN par mètre carré, les escaliers 2,5 kN par mètre carré, etc. Donc on a les différents éléments, les différents locaux des bâtiments à usage d'habitation. Aussi on a les bâtiments de bureaux. Donc pour les bureaux proprement dit, on a 2,5 kN par mètre carré. On a bureau paysager, comme les circulations, les escaliers, les halls de réception, les halls de réception بحال في الإدارات بحال في les banques etc. Donc عندكم لا فالور باش كنخدموهم etc. Donc هنا كلشي راه عندكم غادي تجي تشوف ليكزيرسيس شنو عندك ولا الباتيمون شنو هي ليوتيليزاسيون ديالو، تجي ديريكتومون تاخذ لا شارج باش غادي تخدم لا شارج ديكسبلوطاسيون باش غادي تخدم من لا نور. هنا بالنسبه لي باتيمون هوسبيتاليي ديسبونسير، البنايات اللي خاصه دونك بالمستشفيات اكسيتيرا، راه عندكم هنايا لي ديفيرون لوكو ديالهم، لي زيبيرجمون شامبر سيركولاسيون اكسيتيرا، لي كوميديكو تكنيك، لي سال دوبيراسيون يعني غرفه العمليات اكسيتيرا. دونك كلشي عندكم هنايا. عندكم عاوتاني هنا لي باتيمون سكولير اي يونيفرسيتير، سال دو كلاس، امفيتياتر، لي زاتوليي، لي سال دو ريونيون. دونك كلهم راه عندكم لي شارج سورفاسيك ديالهم هنا اون كيلو نيوتن بار متر كاري. دونك يسوفي باش انك تشوف لا سورفاس اللي عندك وتضربها في هاد لا شارج هادي اللي عندك اللي غتاخدها من لا نورم باش تجبد شحال هي لا شارج
ديكسبلواتاسيون اللي غادي تطبق على داك الباتيمون ديالك ولا على داك البلونشي ديالك. هنا بالنسبه لي تيراس، يعني البلونشي تيراس لو ديرني بلونشي لو بلونشي سوبيريور ديال الباتيمون كنشوفو اسكيل ساجي دون تيراس نون اكسيسيبل. في هذه الحاله كنخدمو ب 1000 نيوتن بار متر كاري اولا 1 كيلو نيوتن بار متر كاري. الا كانت اون تيراس اكسيسيبل بريفي سافو دير غير ديال الديور العاديين ديال السكنه، يعني دي باتيمون اللي هما بريفي كيكون فيهم عائلات مثلا، دونك كنخدمو ب 1500 نيوتن بار متر كاري. الا كان دي تيراس اكسيسيبل او بوبليك مثلا بحال ديال لي زوتيل، بحال ديال لي ريستورون اكسيتيرا كيكونوا فيهم الناس يعني في البوبليك الناس بزاف، دونك كنخدمو ب 5000 نيوتن بار متر كاري. دونك في لا بروشين سيون ان شاء الله غادي نبداو مع لو كا ديال لي بوطو. ميرسي بور فوتر اتونسيون.